عم زينب والدي وين ارتحل، عم زينب ما بصرت ابني الفحل، عم زينب والدي وين ارتحل، عم زينب ما بصرت ابني الفحل، لا شفت عم الكفل ضال بس الساجدين، لا شفت عم الكفل وياها ضال بس الساجدين، عم زينب عم قولي وياها عم زينب عم عم زينب والدي وين ارتحل، عم زينب ما بوصلت ابني الفحل، عم زينب والدي وين ارتحل، عم زينب ما بوصلت ابني وينهم يا عم زينب ما شفتهم وين قمت، طالعة من المخيم وين احبابي صرت، ما حد يجاوبني عنها ونار للخيمات جت، يا ضبابة سودة جتني والشمور هذا خفت، والشمور هذا خفيت، يوقف قبال وضربني حيل من ايدي لزمني، يوقف قبال حيل من ايدي لزمني، عم زينب عم زينب قولي ويا رقية عم زينب عم زينب عم زينب والدي وين ارتحل، عم زينب ما بصرت ابني الفحل، عم زينب والدي وين ارتحل، عم زينب ما بصرت. سمع شد قلبها عم هاي وين نظورتي للشمر من ارتعب، وجهه خوفني ورجفني ردت بس من الهرب، عذرا يا أبا عبد الله هاي أبيات ترجع لربي والله. يا زينب خدي شوفي طبعي يا خدي يضرب، قلت له هدني والله ما أعرف شلون الشاعرة كتبت هذه الأبيات. قلت له هدني صغيرة أنا وشنو مرتبكة، لا واللي يحرق القلب شقل هالشمر، ما أهديك قال ضربك ولو بدي بخيل أسحقك. لحقيج عم زينب، عم زينب، عم زينب. حسين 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 حسين. عم زينب والدي وين ارتحيت، عم زينب ما بصرت ابني الفحل، عم زينب والدي وين ارتحيت، عم زينب ما بصرت ابني الفحل. الثائر لأبويا ناس خيمة، والله خيمة خيمة في على بنايته وحريمة. قلها عمه صار دخان شعلات، عمه ما شفتك بعد. والله عمه بس اشوف جفوف تسطر بيا وتورد الخد. صحيت صحت لحقيلي يا زينب عمتي من بن سعد، خفت داخل تجين تدوس لغض جسد مثل ابوي الحسين، خفت لا خيل تجين تدوس وابقى جسد. رجعت وياها صار دخان شعلاته، عمه ما شفتك بعد، بس اشوفك جفوف تصدر بيا وتورل والخد، بيا وتورل والخد. صحت لي حقيلي يا زينب عمتي من بيسعد، صحت لي حقيلي يا زينب عمتي من بيسعد. خفت لا خيل تجيني دوسني وابقى جسد، دوسني عمه من انا خذيني لها حوافرهم تجيني، عمه من انا خذيني لها حوافرهم. عمه زينب، عمه زينب، عمه زينب، حسين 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 حسين. عم زينب والدي وين ارتحل، عم زينب ما بصرت ابني الفحل، عم زينب ويا رقية والدي، عم زينب ما بصرت من لقيتيني عمه قلت ريحتي عني. شوف دمعاني يسيل، يا رقية من لقيتيني عمه وقلت ريحتي عنه. شوف دمعاني يسيل بجف يا اختي الحسين، صيح يا عمه لابونا ويقضي ذول الظالمين. شو سكت وما حكيت، ايش تحكي بعد زيادة؟ شو سكت وما حكيتي بس طلع من هيج ونين، شنو صاير بهالبيتي حسين وين ما حكيتي، شنو صاير حسين وين ما حكيتي. عمه زينب عمه زينب عمه زينب عمه بس لحظة ردت بيت الحاجة هذا. عمه بس لحظة ردت دم شفت بيدي الشمر، هذا اللي تحرق القلب والله. عمه بس لحظة ردك اللي دم شفت بيدي الشمر، شفت بالميدان جثة اسهام بيها تنتشر، عثرت بيها وخاف عثرت بيها وخاف ليجنا ياهو هذا البشر. عم حسين انا اعرفه وشامه من العذر، عطره مو شي غريب عنه واعرفه يمكن الزلمه، عطره مو شي غريب عنه واعرفه يمكن الزلمه. عم زينب.